تمام اخوات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين، صحيحه، كلشي بخير؟ والحمد لله. شوفوا الجلاليبه عاوتاني بالقفطان، شي حاجة غزاله هماويه، شي حاجة ديال الفريع كما كنقولوا، شي حاجة غزاله. شوفوا الرشمه كلها طالعه باليد، الطرزه باليد، الراند باليد، الراند gourmette، توم مليفه. شوفوا الطرزه باللوينات جات غزاله، كاينه حتى في الكمام الطرزه. هانتوما شوفوا الكميمات الطرزه كي دايرة، les finitions ديال الكميمات. هانتوما شوفوا ال finition. هاد راه غير القفطان اللي كيبان لتحت الكمام. هاد القفطان drap de soie، شي حاجة غزاله ديال الثوب drap de soie، راه معروف، شي حاجة غزاله الثوب، شي حاجة qualité. شوفوا مخدوم بالرانده، حصيره نص طوق، 30 غرزه، جا غزال. دوره العنق شوفوا كي دايرة، شي حاجة هماويه كما قلت لكم، شي حاجة غزاله. اي اخت بغات شي حاجة مرحبا نصايبها ليا، كي جلابه بالقفطان، جليليبه بوحدها، اي حاجة بغا، اي اخت بغات شي حاجة مرحبا، مرحبا والف مرحبا. شوفوا ال gourmette هابطة، شوفوا الخدمة كي دايرة، كنقرب لكم الطرزه، شوفوا حتى هي كي دايرة، شوفوا شي حاجة غزاله. هانتوما شوفوا الطرزه، طرزه باليد، دخلت فيها اللوينات والصنبرونز. شوفوا جلابه طلعت شي حاجة غزاله. هانتوما هي داويه على راسها. اي اخت بغات شي حاجة كما قلت لكم مرحبا، مونطيه كاملة بملاقيه. هانتوما شوفوا كلها باليد، شوفوا ال finition، شي حاجة نقية بلا ما هانتوما شوفوا الدريس مغلف، الدريس مغلف حتى في القب. درت ليها رشيمه في الجناب، شفتوا هي جات على هذا الشكل. واي اخت بغات شي حاجة كما قلت لكم مرحبا والف مرحبا بالاخوات. شفتوا شي حاجة غزاله كما قلت لكم. بغيتي غير جلابه بوحدها نصايبها لاختي، بغيتي القفطان وجلابه مرحبا، بغيتي غير راندا، اي اخت بغات شي حاجة مرحبا على الراس والعين. وما تنسوناش من التعاليق ديالكم الزوينين، وما تنساوش ديروا abonner القناة. وكما قلت لكم اي اخت بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا، وما تنسوناش من التعليق زوين. وشكرا لكم بزاف، السلام عليكم.